السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 1 شابيتر نيميرو 3 المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. في هذا الفيديو إن شاء الله كيف ما قلنا غنشوفو شابيتر نيميرو 3 les options stratégiques اللي داخلين في إطار la première partie la stratégie et la croissance. بالنسبة لو بلان دي كور غيكون ان شاء الله مقسم ل deux parties. La première partie on va voir la définition des options stratégiques. Ensuite et enfin on va traiter les types des options stratégiques. نبداو على بركة الله بلا définition. Les options stratégiques sont les décisions qui concernent l'évolution future de l'entreprise. Alors les options stratégiques هما قرارات اللي كيتعلقوا بالفيتور de l'entreprise يعني بالمستقبل ديال الشركة. Ce sont les grands choix stratégiques que chaque entreprise doit effectuer. هاد les options stratégiques ce sont des grands choix يعني اختيارات كبيرة. علاش كبيرة؟ حيت كتطلب بزاف ديال التكاليف، كتطلب بزاف ديال الوقت اكسيتيرا. واي entreprise عندها des options stratégiques واي entreprise الا وخاصها تبدل les options stratégiques خصوصا vers le mieux باش انها تحقق واحد لا croissance. Les types d'options stratégiques. Les options stratégiques كاينين بزاف بحال la spécialisation بحال la diversification بحال l'internationalisation. يعني مثلا لونتربريز كيكون عندها واحد لو دومين اللي خدامه فيه كتزيد دي دومين وحدين اخرين اولا كتكون خدامه غير لوكالمون يعني على التراب الوطني كتولي كتخدم على شيل انترناسيونال اولا كدير شراكات مع دي زونتربريز وحدين اخرين. وبالتالي كاينين بزاف ديال لي تيب واللي هما 6. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا تيب رقم 1 اللي هما la stratégie de spécialisation. Définition. La stratégie de spécialisation consiste pour une entreprise à se spécialiser dans un seul métier dans lequel elle possède un bon niveau de compétences qui lui procure un avantage concurrentiel. يعني أن la spécialisation هي أن l'entreprise كتكون مختصة في واحد لو ميتي في المهنه وحده، والمهنه هي النشاط الاقتصادي اللي كدير لونتربريز يعني في دومين واحد. مثلا لونتربريز اللي كدير صناعه سيارات ما يمكنش الا دخلت في شي دومين اخر نقولوا عليها بلي راه مازال كدير لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. يعني لا سبيسياليزاسيون كتكون خدامه في دومين واحد ماشي في بليزيور دومين. وهاد لا سبيسياليزاسيون علاش كتبقى لونتربريز مختصه فيها؟ حيت كتكون عندها واحد بون نيفو دي كومبيتونس يعني كتكون كتقن داك لو دومين وعندها واحد افونتاج كونكورونسيال. افونتاج كونكورونسيال هو ميزه تنافسيه يعني كتقدر ان تنافس لي كونكورون ديالها في السوق. Notez bien, la spécialisation ne doit pas être confondue avec la monoproduction. يمكنناش نقولوا على la spécialisation عندها علاقة مع la monoproduction. La monoproduction هي أن l'entreprise تكون كتنتج برودوي واحد، حيت la spécialisation تقدر l'entreprise تكون كتنتج plusieurs produits ونقولوا عليها راه entreprise de spécialisation يعني كدير la stratégie de spécialisation. بحالاش شوفوا exemple. Dans le cadre du métier d'électronique, l'entreprise peut fabriquer une série de produits comme les radios, télévisions, lecteurs DVD, etc. يعني هاد لي برودوي هادو اللي هما لي راديو لي تيليفزيون ليكتور دي في دي راه داخلين في دومين واحد اللي هو الالكترونيك. الوغ هنا لونتربريز راه كدير لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. يعني ما نقدروش نقولوا باللي راه كتنتج مثلا 3 برودوي راه ما كديرش لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. لا، لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون كتهتم بالدومين كتهتم بالمجال وليس المنتجات. نشوفوا دابا لي تيب دو سبيسياليزاسيون. Premièrement, on trouve la stratégie de développement de produits. Le développement de produits consiste à modifier les produits existants afin d'en innover ou bien de créer de nouveaux produits encore inexistants sur le marché. Alors هنا la stratégie de développement de produits شنو هي أن يكون l'entreprise عندها واحد لو برودوي كدير عليه دي موديفيكاسيون. يعني مثلا تقدر تبدل له اللون ديال لومبالاج اولا تبدل له لومبالاج كامل اولا تبدل له السميه اولا تزيد في لا كونتيتي ديالو
اولا كذلك تكريي دو نوفو برودوي، كندير واحد اخر احسن منه انيكزيستون سور لو مارشي، ما كاينش في السوق، حيت لي كليون كيبغيو شي حاجه اللي تكون ما كايناش بزاف. ابخي غنشوفو لا استراتيجي دو recentrage. Il consiste à revenir à son métier d'origine après une opération de diversification. Cette stratégie est conseillée à l'entreprise lorsqu'elle ne possède pas d'avantages concurrentiels sur les autres métiers. Alors هنا l'entreprise كيكون عندها واحد لو ميتي دو باز، واحد لو ميتي دوريجين، يعني واحد المهنه اللي هي الاصل ديالها باش بدات في الاول وهي اللي كتقن. ابخي دارت واحد لوبيراسيون دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني دخلت في مجالات وحدين اخرين، ولكن مع مرور الوقت لقات بلي هاد المجالات ما قدراتش انها تنافس فيهم المنافسين ديالها في السوق، وبالتالي كتحيد هاد لي زوبيراسيون اللي دارت او هاد لي دومين اللي دارت اترافير لوبيراسيون دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني كتحيد هادوك لي دومين اللي دارت ابخي ما كانت خدامه في لو ميتي دو باز ديالها، وكترجع لو ميتي دو باز ديالها، يعني كترجع للاصل ديالها. هنا كيكون السبب كيف ما قلنا هو لافونتاج كونكورونسيال اللي ما كيكونش عند لونتربريز، يعني ما كتقدرش على المنافسه في ديك الدومين مع لي كونكورون، مع المنافسين. ابري عندي لا استراتيجي دو ديغاجمون. L'entreprise abandonne une ou plusieurs activités devenues peu rentables suite à l'augmentation de la pression concurrentielle. هنا غتلاحظوا بلي كاين واحد التشابه ما بين هاد الجوج، ولكن ماشي شي تشابه كبير بزاف، حيت هنا عندي ان لونتربريز كتحيد وحده اولا بزاف. مثلا كيكون لونتربريز عندها واحد لو ميتي دو باز ديالها مختصه فيها، باغ اكزومبل زادت جوج ديال لي دومين وحدين اخرين، واحد لو دومين من دوك جوج اللي زادتهم ما لقاتش فيهم واحد لا رونطابيليتي، ما لقاتش فيه مردود، اولا كذلك كيكون بريسيون كونكورونسيال، يعني ضغط تنافسي، وبالتالي كتحيدها وكتخلي واحده اخرى. هذا هو الفرق ما بين لا استراتيجي دو ريسونتراج ولا استراتيجي دو ديغاجمون. ندوزو لاخر تيب دو استراتيجي دو سبيسياليزاسيون واللي هو لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون. Il existe pour l'entreprise deux manières pour procéder à une stratégie de focalisation. عندنا استراتيجي دو نيش، يعني لونتربريز كتكون كتحدد لو برودوي ديالها في اين مارشي غيكون، ولا استراتيجي دو كرينو كتحدد لي كليونتيل اللي باغاهم يستافدوا من داك لو برودوي اللي غتوفر لهم، يعني ما كتبغيش لو برودوي ديالها يكون فين ما مشيتي، يعني لو برودوي ديالها باغا هي يكون غير في واحد لو مارشي سبيسيفيك اولا ياخذوه بعض لي كليون سبيسيفيك. لي زافونتاج اي لي ليميت دو لا سبيسياليزاسيون. عندنا بالنسبه لي زافونتاج concentration des ressources humaines et financières sur un seul métier، يعني ملي لونتربريز كتكون عندها اختصاص في واحد المجال معين، لي ressources humaines يعني الموارد البشريه والموارد الماليه ديالها كيكونوا عندهم واحد التركيز على مجال واحد، وبالتالي كتكون انتربريز فورت. علاش؟ حيت لي كابيتو ديالها والعمال ديالها والموظفين ديالها كيكونوا مركزين غير على ميتي وحده. كذلك عندنا لا رياليزاسيون ديكونومي ديشيل. نتوما كتلاميذ وكطلبه ديال شعبة الاقتصاد خاصكم ضروري تكونوا كتعرفوا ليكونومي ديشيل. ليكونومي ديشيل هي ان لونتربريز ملي كتزيد في الانتاج التكلفه كتنقص، يعني مثلا انا كننتج واحد لو برودوي اكس، ملي كننتج 100 يونيتي كيكون التكلفه 2 دراهم، الا نتجت 200 يونيتي كتكون التكلفه 1.8 درهم، الا نتجت 300 1.5 درهم، يعني بشحال ما زدتي في الانتاج بشحال ما التكلفه ديال الانتاج كتنقص. كذلك ايضا عندنا لا ديمينيسيون دي كو، هي هذه يعني التكاليف كينقصوا. عندنا ليماج دو سبيسياليست، انتربريز كتكون مختصه في واحد لو برودوي ماشي هي الانتربريز اللي كدير بزاف ديال لي برودوي، يعني كيكون عندها ديك الصوره ديال لا سبيسياليزاسيون، يعني انتربريز كتكون عندها اختصاص، وصاحب الاختصاص دائما كيكون مجهد او لا كيتقن داك الدومين اللي خدام فيه. ندوزو دابا غنشوفو لي ليميت دو لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون، يعني النقط السلبيه اللي عند لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون. عندنا لا vulnérabilité de l'entreprise en cas d'évolution défavorable de l'environnement، يعني ملي كيوقع شي تغير مناخي اللي ما كيخدمش الصالح ديال لونتربريز، الوغ لونتربريز في هذه الحاله كتضعف وكتكون حساسه. بحالاش هاد ليفوليسيون ديفافورابل؟
بحال مثلا الا كانت خدامه بالطاقه الشمسيه وعدد الايام ديال الشمس في السنه نقص، هنا الطاقه اللي كتستعملها وكتستغلها باش انها تنتج يعني نقصات، وبالتالي لونتربريز هنا غتكون حساسه في هذه الظرفيه هذه. كذلك الا كانت خدامه بالغاز والثمن ديال الغاز تزاد، ايضا عندنا الا وقعت واحد لا كريز في لو مارشي اللي خدامه فيه، يعني اي حاجه كتوقع كتكون حساسه. علاش؟ حيت ما عندهاش البديل، حيت كتكون غير خدامه في داك الدومين وصافي. عندنا ايضا risque de miser sur un seul métier dans le produit en phase de déclin. بالنسبه للبرودوي، اي برودوي كيدوز من 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هي لو لونسمون، يعني ملي لونتربريز كيتلونسا في السوق اول مره. لا دوزيام فاز عندنا لا كرواسونس. لا كرواسونس هي ملي داك لو برودوي كيعرف واحد النمو في السوق. لا تروازيام ايتاب عندنا لا ماتوريتي. لا ماتوريتي ملي داك لو برودوي كيشد بلاصتو مزيان في السوق وكيولي لونتربريز كتقدر انها تجينيري ارباح كبيره منه. ولكن هنا ابري هاد لا فاز هادي كيبدا لا فاز دو ديكلان. لا فاز دو ديكلان هي ملي لونتربريز لو برودوي ديالها كيعرف واحد انخفاض. هذا الانخفاض هذا فاش في البيع كيكثر لا كونكورونس، وبالتالي البرودوي كيضعف حتى لدرجه ان لونتربريز كتقدر انها تبدل هذاك لو برودوي اللي ما قدرش انها تجيب منه ارباح، وما قدرش كاع انها تسترجع منه حتى تكلفه الانتاج. الوغ هنا لونتربريز يعني ملي كتوصل لو برودوي ديالها لهاد المرحله، يعني خاصها سوا تبدل لو برودوي سوا انها تبدل الدومين. كان معكم الاستاذ فتحي. على فيديو بروشين ان شاء الله اللي غنشوفوا لا دوزيام استراتيجي اللي هي لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون.